عم نام يا عم، يا عم نام يا عم، ده عندهم عيد ميلاد وحاجات غريبة كده وقالوا لي شوية كده وهيخلصوا. نام يا موحى عشان ممكن يا اقول ابني عيد لهم ميلادي إيه يا ابني؟ انت اتاخرت كده ليه اصلا؟ انت بتعمل ايه كل ده فوق؟ معلش عيد ميلاد ايه اللي الساعه 4 في ده؟ واحدة غريبة كده شبه الموت طلعت لي وقالت لي شوية جدع شورتك زفت يا جدع، وكتاب اللي جايبنا غريبه. بس اسمع، الشغل النهارده كان متعب قوي في المسرح، المخرج عمال يقول لي اعمل ده واعمل ده وانا تعبت الصراحة. اما ده مخرج حمار، بروفات وبتاع، وعمال يقول لك مش عارف عيد مليون مره. يلا يا عم والله يا عم انا مش قادر، انا بص مسقط خالص. تعالى نام جنبي نام جنبي. انا مش قادر اغير حتى والله. يا ظهري يعني. كل يوم يا جدعان ولا ايه؟ استغفر الله العظيم يا رب، كل يوم. ايه الصوت ده؟ انت يا ابني، انت يا ابني، انت بتغرق ولا ايه؟ قوم يا بنوة. اوعى ياما بقى. يا عم قوم بقى يا عم، يا عم قوم يا عم، شوف الناس يا عم اللي فوق دولت يا عم بالله عليك. وشك اللي صباح قوم يا عم بقى. عايز ايه؟ قوم يا عم شوف يا عم المزمار البلدي اللي شغال فوق ده، ولا جايبين رقاصه ولا ايه؟ يا عم شوف يا عم. مش عارف انام. حولها بقى الله يستركم بقى. اطلع يا عم زعل الناس اللي فوق دي يا عم انت. اطلع اتكلم لهم الساعه 4 الفجر، ما ينفعش كده يعني واحنا تعبانين. عايز ايه يا استاذ؟ لا في الشغل. استاذة حضرتك احنا عايزين ننام. صدقوني على الله عايزين ننام. احنا جايين 4 ايام، النهارده تاني يوم. ابوس ايديكم عايزين ننام. وبعدين انت بتقولي في فرح، انا مش شايف غير لمبه حمراء جوه. ايه ده جوه؟ والدنيا كلها ضلمه جوه. فين الفرح؟ فين الفرح؟ اقول لك حاجه، بايتين عندك جوه وهسيب صاحبي تحت. دخليني دخليني. في ايه يا استاذ؟ امبارح كان عيد ميلاد، النهارده فرح. يلا كلها 3 ايام وتمشي. على فكره هما يومين مش 3 ايام بقى، هما كام؟ يومين بقول لك. طب يلا غور. يخصك في ايه؟ افتحي. ايه الناس دي؟